دي المكنة. هنا الخرم بتاع الهواء، هنا الخرم اللي بدخل منه الحبوب، وهنا مكان التهوية. والمفروض ان انا لما ارفعها كده الاقي هنا الحبوب وهنا القشر. هنشغل، هنحط القمع ده بس كده فوق، وهنوصل المكنسة ونبدأ ناخد الحبوب اللي هي فيها قشر ونحط. سافر يا محمد. المفروض ان ابعد يا محمد. المفروض ان انا ابعد ده كده، الاقي بس يا بابا سيب يا بابا، الاقي هنا ده الحبوب وده هنا القشر وده الفاصل بينهم.